السلام عليكم. بغينا نهضروا في داك القضية ديال الصحفي اللي تطرد من عبد الصمد، اللي تطرد من الجزيرة. دابا شحال من واحد غلط بأن الجزيرة طرداتو على حساب هذيك، انه هو عاير واحد البلاد اللي هذاك سميتو المدير العام ديال الجزيرة كيجي للجزائر عاطيناه الصحراء كاملة تقريبا ملك ديالو، يدير فيها ما بغى، يصطاد فيها، يخيم فيها، يدوز فيها هو وعائلته وداك العائلة كاملة ديالهم كتجي لتما. وإلا عقلتو على واحد المحاكمة اللي كانت وقعت لسلال، فاش حكموا سلال راه بانت واحد القضية ديالهم هما ما بين الحكام القطريين والحكام الجزائر اللي كانوا في الوقت، والذهب اللي كانوا كيعطيو كهدايا للحكام ديال الجزائر، اللي اخر قال له انا خديت كيلو، الاخر قال له انا خديت ربعه، الاخر قال له انا خديت 2 كيلو. يعني هنا ما تفاجئوش، يعني هو عاير ليهم واحد الناس اللي عاطينهم اللي بغاو، فهمتي؟ يعني عاطينهم اللي بغاو، يعني ما يحتاجش عادي هو يعاير فيهم ولا ديما هاد القضية. ها سميتو باش تعرف بأن انت يعني مثلا هذاك الحمار ديال الدراجي، حاشاكم، هذاك الحمار ديال الدراجي راه انت شتي الهضرة ديالو كيفاش دايرة، وشتي التغريدات ديالو كيفاش دايرة، وشتي التصريحات ديالو كيفاش دايرة، يعني ومالو ما طردوه، ما جراو عليه، ما حتى شي حاجة، جراو غير هذاك اللي دافع على راسو ودافع على بلادو. هذا هو اللي كاين.